Salam alaikum, la vidéo Inch'Allah se concerne la partie de factorisation. Déjà درت في la vidéo الفايته développement. هاد الدرس مهم بالناس اللي ان شاء الله التلاميذ اللي عندهم الامتحان ديال التاسعه التوفيق الجميع يستافدوا منه. دونك غادي نبداو. قبل ما نبداو ان شاء الله ما تنساوش ديروا ابوني، تفعلوا الجرس، ديروا جيم لا فيديو باش دائما يوصلكم الجديد. الفاكتوريزاسيون هو التعميل. كي قلنا الديفلوبمون هو النشر. عندي عمليه مجموعه، عندي عمليه فاكتوري غنديفلوبيها. دابا عندي العمليه ديفلوبي غادي نفاكتوريها. دونك فاكتوريزاسيون التعميل دائما كي قلنا غادي نديرو دي زيكسبرسيون ليترال التعابير الحرفيه، عاد كنخدموا بالتعابير العدديه. عندي ك ا بلس ك بي، دونك غادي نعملها. دائما في التعميل كنقلب على عامل مشترك بين جوج ديال الاشياء. داكوغ، عندي ك ا بلس ك بي، العامل اللي بيناتهم هو الحاجه اللي كتشابه في ك او كتشبه كاينه في ك بي هي الحرف ك. غناخد هاد الكا والتعميل كنخدمو دائما لي بارونتيز، يعني انا خديت واحد الحاجه كيتشابهوا فيها غنجمعهم مثلا في واحد الصندوق. هاد الصندوق اللي كيعبر لي عباره عن بارونتيز، يعني هكا خديتها. فاش كيتشابهوا غادي ناخد لو ا ديالي نحل بارونتيز. دائما التعميل فيه لي بارونتيز. ناخد الا ديالي، العمليه اللي كتجمع بيناتهم سي لو بلس، اون مي بلس. ابري غادي ناخد لو بي، جو مي بي، غنسد البارونتيز ديالي. فوالا كانت عندي منشوره عملتها. داكوغ، كنحاول نخدم هاد التعابير هادو ديال الحياه اليوميه باش الانسان يقدر يفهم شنو المقصود ديالنا. غندوزو لي زيكزامبل. عندي اكزامبل، عندي لوبيراسيون ديالي ا. هاد ا est égal 15x plus 10. داكوغ، انا كتبت كل مرحله شنو غادي نديرو باش غادي نوصلوا للعمليه المعمله. درت ان سو تيتر لكل مرحله. on fait apparaître des multiplications en décomposant les nombres. on fait apparaître des multiplications، c'est-à-dire ناخذ هاد لو 15x غادي نحاول نردها عباره عن جداء. داكوغ، عباره على ملتيبليكاسيون. غادي ديكومبوزي، هي نفرقها لي نومبر ديال ملتيبليكاسيون. سي كوا 15x؟ 15x هي في ميم اوبيراسيون سي ا، هي 3 fois 5 fois x. داكوغ، سي سا 15x. غادي ناخد لو 10 ديالي. لو 10 ديالي حتى هي غادي نديكومبوزيها لواحد الملتيبليكاسيون. سي كوا 10؟ سي 2 fois 5. علاش درت هاد ديكومبوزيسيون ديال هاد لي دو نومبر؟ باش نقدر نقلب على واحد العامل المشترك اللي بيناتهم. داكوغ، هاد العامل المشترك اللي بيناتهم توجور كتكون عندي عمليه وطلب مني الاستاذ باش انني ندير ليها التعميل. توجور خصني نقلب ما بين حد، هذا كيتسمى حد وحد، خصني نقلب بيناتهم على واحد العامل المشترك. دونك لقينا العامل المشترك هو 5. ثاني مرحله شنو كندير؟ اون سولين سكي اون كومان، يعني العامل المشترك كيتسمى هو لو كومان بيناتهم، لو نومبر كومان بيناتهم دون شاك برودوي. هذا سي ان برودوي، قلنا هذا الحد الاول برودوي وهذا سي ان برودوي. دونك اون سولين كنسطروا على العامل المشترك اللي بيناتهم، على لو نومبر كومان بيناتهم سي 5. داكوغ، احنا سطرنا عليه. كنجيو للمرحله الاخيره كناخذوا لو 5 ديالي. داكوغ، كان فوا، اما نخلي الفراغ او ندير فوا، وكنحل بارونتيز. توجور التعميل خصني نحل واحد لي بارونتيز، كنحط داكشي اللي ما كيتشابهوش فيه. سي بقى ليا في هاد لو 5 الاولى هاني خديتها الجداء الاول او لا لو برودوي الاول، خديت لو 5 ديالو. لو ريست اللي بقى معاه هو 3x، اون مي 3 fois x. داكوغ، هادي فوا باش ما تخالف لكمش مع سي واش x. لوبيراسيون اللي بيناتهم سي بلس، اون مي بلس. كنمشي لو برودوي الثاني، الحد الثاني ديالي. عندي خديت لو 5 ديالو، ها هي هاد لو 5 سي بور سا اي بور سا. دونك كتبقى لي 2، كناخذ لو 2 ديالي. كنجي للمرحله الاخيره. شنو كتقول لنا المرحله الاخيره؟ اون نيكري لو فاكتور كومان. ما معنى اون نيكري لو فاكتور كومان؟ هذه هي المرحله، يعني المرحله الاخيره. لو فاكتور كومان شكون كنقولوا؟ الفاكتور كومان هو العامل المشترك، كيتسمى بالفرنسيه لو فاكتور كومان. الفاكتور كومان ديالي entre les deux produits c'est 5. devant يعني قبل devant et ce que reste
داكشي اللي بقى ليا كناخذ العامل المشترك خديناه وداكشي اللي بقى ليا et ce qui reste entre parenthèses وداكشي اللي بقى ليا من لو برودوي الاول ولو برودوي الثاني كنحطو entre parenthèses puis on simplifie l'écriture ثم اعمل الكتابه اللي كتعطي ليا هي 5 كنخلي هذا الفراغ لا داعي باش ندير فوا وكنحل البارونتيز ديالي كندير 3 اكس لا داعي باش ندير هاد فوا بلس 2 الهدف من هادشي هذا كامل هو انني نسامبليفي الكتابه ديالي. اي ميرسي الفيديو الجاي ان شاء الله.